السلام عليكم الشباب. اليوم غنكملوا الموديول لوجيك سيكونسيال. نكملوا الموتور اولا كونتور 5 كونتور 5 بعد ما شفنا الباسكول جي كا. دابا نشوفوا كونتور 5 على يد ديال لا باسكول داي. داكوغ بالتالي نستعملوا الباسكول داي في هذا الكونتور هذا. دونك كما شفنا في الطابلو دو فيريتي نتاع الباسكول جي كا، اون فوا كنميتريزي الطابلو دو فيريتي راه كيكون عندي ساهل انه نصايب الكونتور. دونك كيفاش ندير الكونتور سينكرون بالنسبه لباسكول دي. هنا عندنا لا سورتي في ليطا 1 ومن بعد ليطا كي سويت. داكوغ مثلا هنا الكيو وهنا نسمو هنا الكيو بلس، يعني ليطا كيو ان وهنا ان بلس 1. دونك الا كان عندنا زيرو وغننتقلو من زيرو لزيرو، يعني من رقم لرقم من زيرو لزيرو، دونك ليطا السورتي ديالنا راه غادي تكون زيرو، يعني دي خصنا نعطيوها زيرو. الا كان غننتقلو من زيرو ل 1 يعني ميزة 1، دونك دي غنعطيوها 1. الا كنا نبقاو من ال 1 يعني لا سورتي ديالي غيست توجور 1، دونك هنا خص دي يجي فيه ال 1. نمشيو تاني ليطا الاخرى هي 1 0، دونك سي لا ميزة 0 بالتالي دي خصنا نعطيو 0 كما شفنا في لاباسكول دي. دونك ليطا سورتي ديبون دو دي، يعطينا دي 1 لا سورتي ديالنا تيغال 1، دي تيغال 2 لا سورتي ديالنا تيغال دي تيغال 0، دونك لا سورتي تيغال 0. داكوغ دونك هنا كنشوفو انه ليطا ديال لا سورتي ديالنا ديبون ديال ليطا دو دي. دونك باش نفهمو كتر هاد الكونتور سينكرون، داكوغ، لانه قلنا كاين فرق بين كونتور سينكرون و كونتور اسينكرون. كونتور سينكرون نشوفو ان كونتور دونك l'exemple اللي غنشوفو c'est un compteur synchrone module 8, donc il compte de 0 jusqu'à 7. D'accord. Donc هنا on fait appel à 3 bascules داي، donc غنحتاجو 3 ديال bascules داي Q2 Q1 et Q0. donc هنا il va compter de 0 jusqu'à 7، بالتالي غادي نحط هنايا من 0 حتى ل 7 بالبناء، donc 0 1 jusqu'à 1 1 1 اللي هي 7. من بعد غادي يرجع لنا ليطاب 0. دونك كيما شفنا في الكونتور جي كا اش كنديرو هنايا، كنديرو كيو 2 كيو 1 كيو 0، من بعد كنديرو كيو 2 بلس كيو 1 بلس كيو 0 بلس، يعني ليطا ديال هاد لا سورتي هادي من بعد ما يدوز ليا من 0 جوسكا 1. دونك هنا دي فاسيل، دونك هنا غيكون عندنا ليطاب فيها 0، من بعد ليطاب الثانيه 1. الا كان عندنا ليطاب 1 غيكون ليطاب 2 ainsi de suite 3 4 5 6 7 من بعد 0. داكوغ دونك هنا ضروري نحط الطابلو ديالي باش يكون عندي ليطاب كيو و ليطاب كيو بلس او كيو بلس تي. دونك هنا اون فوا كنحط هاد لي زيكواسيون ديالي ونحاول انه دائما نرد البال انه عندي مثلا نشوف ليطاب اللي من بعد منها ديريكسيون. داكوغ من بعد نشوفو كيفاش غادي نعمرو ليطا ديال. دونك بار سويت غادي نشوفو كيفاش نعمرو الطاب دو فيريتي. تشوفوا ليطا ديال لي سورتي ديالنا دي 1 دي 2 دي 2 دي 1 دي 0. دونك هنا دي 2 سي ديال لا باسكول كونسيرنون لا سورتي كيو 2. كنشوفوا هنا من كيو 2 0 0 انا درتهم هنا اون روج، 0 0 تعطينا 0 0 0 تعطينا 0 0 0 توجور 0 0 هنا شو عندنا 0 من بعد مشات ل 1. دونك هنا دي تيغال 1. بار لا سويت لا ميم شوز هنايا نمشيو حتى ليطا الاخرى 1 0، دونك هي 0. دونك انا نحترمو لي كا اللي دايرين هنا في هاد الطابلو هذا. دونك لا عندنا 0 0 راه 0، عندنا 1 1 سي 1 انسي دو سويت. بالتالي هنا كنخرج لي سورتي ديالي، نمشيو مثلا للكيو 0، مثلا الكيو 0 والكيو 0 بلس. دونك هنا كان عندي 0 وهنا مشى ل 1، دونك 0 1 غتعطينا اوتوماتيكمون 1. نشوف مثلا هاد لوكا هذا 1 نمشيو لهنا هاد لوكا 1 0، دونك سي 0 1 0 سي ليطا ديال 0. بالتالي هنا كنعرف لي زيكواسيون اللي غيعطونا لا سورتي ديال دي 0، لونطري باردون ديال دي 0، وعندي هنايا لي
لي زيكواسيون اللي عطينا دي ان، وهنا لي زيكواسيون اللي عطينا دي دو، كيما شفنا في لاباسكول جي كا انسي دو سويت. بالتالي انه غادي نرياليزي لو سيركوي ديالي، لو سيركوي ديالي على هاد ديال هاد ليطا ديال هاد لي سورتي. دونك من بعد ما شفنا طاب دي فيريتي، دابا نشوفو لي زيكواسيون لوجيك. دونك هنا لي زيكواسيون لوجيك ديال لي تروا زونطري دي دو دي ان دي زيرو. دونك ابارتير من طاب دي فيريتي كنعمرو طاب د كارنو اون رومبلي طاب د كارنو. هنا في دي دو كنلقاو انه لا سوماسيون اللي غادي نديروها ولا الريغروبمون، هذا الجروبمون الاول، الجروبمون الثانيه بين هاد ليكستريميتي الاخرى وهذا، دونك الي غيست وحده. داكوغ. من بعد هنا في لي زيكواسيون راه كيبان لينا انه كنديفلوبيو ليكواسيون ديالنا حتى كنلقاو بانه سي كيو 2 بلس او اكسكلوزيف ديال كيو 1 كيو 0. داكوغ. هنا راه يبان لكم كومون اون في. من بعد نمشيو ل دي ان. دي ان دونك هنا الي فاسيل، دونك انا ندير الجروبمون الاول، الجروبمون الثاني، وبالتالي غادي تخرج عندي دي ان تيغال كيو 0 بلس كيو 1. نمشيو ثاني ل دي زيرو. دونك دي زيرو عندنا الجروبمون ديال 4، دونك جروبمون 4 هنا شكون لي كونستون هو كي زيرو با. بالتالي انه يقدر ندير هنا بالتالي اون فوا نخرج لي زيكواسيون ديالي الي فاسيل. دونك غنحط لو شيما لوجيك. داكوغ. هنا دي زيرو دي ان دي دو، هنا لي سورتي كي 2 كي 1 كي زيرو، وهنا عندنا لي زو اكسكلوزيف، وهنا واحد الناند ولا بلوتو سي بورت لوجيك. بالتالي هنا بطريقة بسيطة انه كيفاش نستعملو هاد الكونتور سينكرون. il faut toujours retenir هاد الطابلو، الطابلو اللي شفنا في الاول. دونك il faut toujours retenir هاد الطابلو، هذا هو اللي كنتبازاو عليه. دونك بون شونس.